السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه كده مقياج، وهو احنا نقول عليه طقم بتاع صحن كلتش حق الفتوخ. تيجي تبغى تربط الهداف فولو دي موتور او الديسك. ايش راح تعمل عشان لو ما معك احد انت لوحدك؟ كيف تعمل بلوك؟ هذه مفتاح 11 يجي مع الاسنان هنا، وتحط هنا مسمار، ولما تعمل بلوك زي كده هيك شوف الان، شوفوا ما راح يلف. انا اقدر اشد اكيد ده مغياج سام بروبليم. مفتاح كمان يقعد ثابت ما يطيح كل شيء بدل ما تحط من فوق. في الوزن طبعا انا وزنت بالحبة ولا السرطيخ انا ولا خرجت المسمار او يندوي توش عشان تقدر تحط هنا وتوزن. انا ما عندي اللي حق الوزن، وتزود عليه هنا شطرطون. شايفين الشطرطون عشان ايش؟ يجي على المقاس نفسه. يلا كده دحين وزنت وما محتاج حاجة، اقدر اوزنه بالمفاتيح اللي عندي ومع الشطرطون والبود فيتيس اللي لا او الجير بوكس. الان غيرنا هذه، بس المشكلة الان القيد هنا خربان. راح اشتري قيد مع الثلاثة مسامير هنا عشان نغير الراس هذا، وجوته يجي ايش الصوفة بتاع الجرابوكس الداخلي. ولا هذه شيء بسيط كده حبيت اوري لكم عشان ايش لما تكون لوحدك شغال ما تزعم على اصحابك ويكونوا هم مشغولين، وتقدر توزن الصحن الكلاتش لوحدك، والجرابوكس تقدر تنزله لوحدك. وعندنا من فوق هناك ما فيش ثابت لهذا السيارة، فتحط هنا اسكاليه او سلم صغير وتفك الكرسي بتاع الجرابوكس من فوق من هنا. ايه ولا وهذا الموتور ثابت بالعفريتة لتحت اليدوي. وشكرا لكم جميعا، و إن شاء الله في فيديو آخر قصير.